بسم الله الرحمن الرحيم. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع، هو الله القابض هو الله الباسط، هو الله الخافض هو الله الرافع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع، يا خافض الرافع يا قابض الباسط، الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض، يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط، يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا خافض، يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع، يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع، هو الله القابض هو الله الباسط، هو الله الخافض هو الله الرافع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع، يا خافض الرافع يا قابض الباسط، الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض، يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط، يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا خافض، يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع، القابض الباسط الخافض الرافع، الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض، يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط، يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا خافض، يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع، هو الله القابض هو الله الباسط، هو الله الخافض هو الله الرافع.
يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا خافض الرافع يا قابض الباسط بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع هو الله القابض هو الله الباسط هو الله الخافض هو الله الرافع يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا خافض الرافع يا قابض الباسط الله القابض الباسط الخافض الرافع يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع هو الله القابض هو الله الباسط هو الله الخافض هو الله الرافع يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا خافض الرافع يا قابض الباسط الله القابض الباسط الخافض الرافع يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع القابض الباسط الخافض الرافع الله القابض الباسط الخافض الرافع
يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا رافع يا الله يا رافع هو الله القابض هو الله الباسط هو الله الخافض هو الله الرافع يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا خافض الرافع يا قابض الباسط بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما بسم الله على نفسي ومالي وديني اللهم ارضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي حتى لا أحب تعجيل ما